غزالاتي اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الجوله خفيفه ظريفه في اكسيون. بقاو معايا. اول برودوي كاين هنا الغوتور ديال هاد لي بلاطو بريزونطوار. هذا عندي بحالو الموديل الكبير مره كنظن داير 14.95 €. هادي شحال كان كيدير 17 € جو بونس هكا في لارجونتي. اللي كاينه هاد لي بوف اون فولور 11.95 €. بانيه بحال هادو جابوا هاد الموديل هذا 3.95 €. وكاينه الصغير ب 1.95 €. كاينه في الكري وفي الابيض. كاينه هاد الموديلات 3.49 €، هذه 4.79 €، وهاد الكبيره 8.79 €. الكاليتي ديالهم زوينه. كذلك هو هذا الموبل بورتمونطو اللي داير بحال هكا كما كتشوفوا في لا فوتو. غادي نقول لكم شحال داير. داير 19.99 €. هذا هو العبار اللي فيها البنات اللي غادي يسولوني. دونك كاينه في الكحل وفيه داك لا بلونش في اللون ديال الخشب. الغوتور ديال هاد لي بلا فوي دو شين كاين هاد اللون وكاينه في الخضر، وكاينه كذلك هاد الموديل هذا 4.99 €. كيجيو زوينين في لا بريزونطاسيون. سي بواط ا موشوار 2.99 €. افيك سوبور 4.99 €. هادو كنجاو هادي شي 6 ans نورمالمون. كاينين في البيض وكاينه في لو نوار. كذلك هذا الموديل دو بواط ا موشوار فيها قليب. لي فيغورين ديال البومه معرفتش الثمن لان ما كاينش هنايا. هنا اسوغوس ديال لا سالاد هكا صغيره ب 2.49 €. حلوه. كاينه هذا اللون وكاينه في هذا الخضر هذا. هادو جداد البنات دي بوكو اللي فيهم الكتابه. كاينه اللي فيهم تي كوفي وشوغر دايرين 1.88 €. خديتهم بثلاثه باش نبدل بهم. هادو كان كيحسب لي في الاول غير في البابي داخل مكتوبه مي لاصقه في الزاج بحال دوك لي زيتيكات اللي درت انا. دونك عجبوني هادو الستيل ديالهم ما غاليينش 1.88 €. المهم ثلاثه اللي بقاو من كل وحده خديتهم. كنوريكم دابا غير تي وكاينه كوفي وكاينه شوغر. عجبوني بزاف. غادي نخرج ديالي باش ندير الصوره ديالهم بثلاثه وغادي نوريهم لكم ان شاء الله في المشتريات. البنات شوغر تي وكوفي فنين. نوفوتي هاد لي غورد اوس دو بروتيكسيون. عندهم لي اوس دو بروتيكسيون 99 سنتيم. كاين هاد الاحمر، كاين هاد الزرق هذا وهاد الزرق، وكاين الخضيضر، وكاينين دي كولور. باش نقول لكم البنات القراعي ديال الزاج عندهم هاد الغطايه هكا اينوكس. صراحه بانوا لي زوينين. هكا تكونوا خارجين اولا في الطوموبيل اولا غاديين للخدمه ولا هادي تعمروها بالماء ديالكم. توب صراحه ب 99 سنتيم قل من 1 €. حيت انا بزاف عارفهم غيسولوني ماشي ديال البلاستيك البنات ديال الزاج. هما الالوان اللي كاينين. ديك المره صورتهم لكم ما كانش الزرق، كاينه الخضر، كاينين فيهم الالوان. هادو دايرين 92 سنتيم. نوفوتي في لي موغ ا كافي نوار كريم فيه 550 ml البنات 1.49 €. هذا ناقصني يومين عاد باش نكملو ولكن زوين. كاع ملي كتمشي مع هاد لي طاس هادو هاد لي زاسييت. كاينه لي زاسييت كبارين، كاينه دي موغ اللي كيمشيو معاهم كيكونوا شي مرات. المهم هادو 1.49 € ديال هاد لي كوكوتي 75 سنتيم. لي بول ديال كيلوكس 1.89 € دايرين هكا. كاينه في الاحمر، كاينه في الخضر وفي لو مارون. لي طاس اللي كيمشيو معاهم 1.48 €. حتى هما فيهم لي موديل. وهادو خلاص دائما كنوريهم لكم. هنا 89 سنتيم. كاينين هادو بانوا ليا جداد ب 69 سنتيم دي موغ. الوغ هادو شفتهم في لي ريزو سوسيو. هانتوما كاين غير واحد جو بونس دايرين 1.79 €. زوين حلو الصراحه. بغيت نلقى لي موديل اللي كاينين. الساعه دابا بان ليا غير هذا موتيف 1.29 €. كاين غير هذا اللون هذا ولكن كاين هذا الموديل وهذا الموديل. دي زيسوياما اي فيسيل. عجبني هاد لو فيغ هذا. المهم كاينين فيهم الالوان. بارلو 4.29 €. فيه
4 بياس 5 بياس بلوتو. دو طابل هاد اللون زوين 2 €99. هما فيهم الالوان. هاد البلو هذا الناس اللي كيبغيو يديروا اعياد ميلاد وليداتهم راه كيبيعوا في اكسيون. جابوا هاد دي باكا سناك انديفيدويال 65 سنتيم، وهاد الكبيره ب 89. يعني كيتباع لولو ديروا فيه هكا الحليوات هكا ولي فروي سيك بوغ ان انيفرسير. وكاينين حتى لي سيرفييت اللي كيمشيو معاهم. كاينه في الكوان ديال الانيفرسير كاينين لي غوبلي، كاينين لي زاسييت، لا ديكوراسيون، وكاينين لي باي ولي بالون بوجي. المهم كاع لا ديكوراسيون ديال الانيفرسير تلقاوها. البنات هاد ليطوال شومبر دونفون اول مره نشوفهم. ها العبار ديالهم 4,99 €، وفيهم الالوان زوينين. كاينه الغوز، كاينه هاد لو فيولي او غيبان لكم هنا، وكاينه لو بلو. منقدرش نفتح نوريكم كي دايرين. المهم فيهم الخشب هنايا، وهنايا كاينه لا طوال. في لي شومبر دونفون كاينه هاد لي بورتمونطو انفون انيمو 2,95 €. هكا الريوس فيهم لي زانيمو زوينين. هاد لي زيتاجير هادو 6,95 €. كاينه غير في الدوغي. ها العبار ديالها هكا ابوزي ما كيتعلقوش. الطور ديال هاد لي زارموار مورال افيك 2 زيتاجير اولا اون كومود اون ميتال. هذا هو العبار ديالها، صراحه زوينه. وهذا هو الثمن 18,95 €. العقل ناخذها، واحد العقل كيقول لي لا. المهم هذا البنات راه صدق ليا خايب هاد ليطاجير هادي، دغيا كتخسر. تقلتو عليها ولا هذا كيبدا يميل. لي لامب دو طابل ديك النهار درتهم وما شفتهمش، دونك دايرين 6,95 €. كاينين في الالوان. جديد في لي فوتوفور ديامون. هادو كانوا دايرينهم هادي شحال، دابا رجعوهم 82 سنتيم. كديروا فيهم شميعه لداخل. كاينه غير الداير نورمالمون، كاينه حتى المربعين. فوالا هذا هو الجديد 82 سنتيم. وهذا هو العبار ديالهم، راهم صغيورين، تحطوهم هكا في الطبله. في لي زورلوج كاينين هادو 2,95 €. نورمالمون كاينه في الكحل، في هذا الدوغي، وفي لو بلون. هادو هما لي زورلوج ديال الحيط الكبار اللي كاينين. هذه 15,95 €، هذه كذلك، وهذه 9,79 €. وهنايا رحنا في بابو. بغيت نصور لكم بعض الاشياء اللي لقيتهم عندهم جدادين. غادي تسمحوا لي مسحت الصوت الاصلي ديال لا فيديو حيت كانت الموسيقى عاليه وجاتني عليها الريكلاماسيون ديال حقوق النشر. دونك غادي نحاول نوريكم هكا. اصلا في الصوره راه كيبان لكم الثمن. هادو كانوا دايرين 9,99 € اون بورسولين. كاينه فيهم الانواع وكاينين اون ميتال. عجبتني هذه ديال لي ساشي ديال لو تي 6 € اي كلك. المهم لقيت بزاف ديال الحويجات غادي نشاركهم معكم في لا فيديو. كاينين هاد القطاعات 2,99 €. هذه زوينه. بلاطو اردواز كبير داير 3,99 €. الصراحه ما غاليينش، يعني كبير كيبان لكم في الصوره. هنا كاينين ثاني هادو. هاد القرعات عجبني الشكل ديالهم 4,99 €. فنين. كذلك هاد لو ميغوار حمقني البنات. هاد الستيل كيعجبني بزاف، لارجونتي وفيه داك ستيل كريستال لتحت، عجبوني. دايره 7,99 €. الوغ كاينه دي بوف هكا بالغوز وفيهم داك الحديد الميتال في الدوغي. الشكل ديالهم زوين بزاف، 2,99 €. وكاين هاد الموديل هذا حتى هو عجبني، فيه هاد الكريستاله هادي اللي داير 34 € وشي حاجه. طبيله 24,99 €. هنا كاينين هاد لي لونتيرن عندهم فنينه البنات، الالوان والاشكال 14,99 € كما كتشوفوا. الوغ هنا عجبتني هاد ليطاجير اوفال بحال هاد الستيل تلقاو في اكسيون. هاد الموديل هذا عاوتاني داير 11,99 €، والاوفال دايره 17,99 €. كاينين هاد لي ميغوار اللي خارجين دابا طوندونس، كاينه في هاد اللون الاسود. صراحه كاينه ما يدار في بابو. هاد ليطاجير عجبتني حتى هي هكا بور شونجي. كاين هاد الطويبله هادي اللي دايره 24,99 €. هاد لو طابوغي هذا
شوفوا لي المرايات البنات، هذه كدير 44 اورو و99 في لاغجونتي، واللي حداها كذلك 24 اورو 99. كتحمق تجيب شي دخله هكا في شي كوان، فريمون عجبتني بزاف. كاين حتى هذا الموديل في اللون الاسود اللي كيجي حتى هو زوين. وهادو هاد لي فيغيير لي لامب دو شوفي عندهم فريمون لو شوا. بحال هادي 19 اورو شي حاجه. تقدروا تبدلوا الالوان ديال داك الفوقاني ديالهم، كاينه في الغوز عندهم جميع الالوان. هادو عاوتاني الطبيلات كيجيو كستيل اندستريال. هنا كيعجبني هذا الكوان فيه داكشي اللي كيكون في اللون الزهري اون جينيرال. الزهري مع الدوغي كيجي زوين، وهذا ستيل ليوبار اللي مدخلين فيه صراحه ما غاليينش الاثمنه كما كتشوفوا 6 اورو 3 اورو. دوك لي بتيت كوبيل هذا اللي ديروا فيه الشميعه صراحه عجبوني بزاف ديال الحويجات، ولكن مالوغوزمون نقدروش ناخذ كلشي ديجا ما عندناش البلاصه. ونخليكم مع الصور. شوفوا البنات هاد لي سسبونسيون موديل هكا بلي ديامون بحال دوك البلاطوات ديال اكسيون حتى هما كيبقاو يبريو مع الضو. كاين هاد الموديل اللي عجبني بزاف بزاف، هادي شحال وانا كنقلب عليهم. كاينين لي سسبونسيون صراحه عندهم مختلفين وزوينين. الا باغيين هكا تبدلوا ولا كتقلبوا على شي تيم معين سيروا للبابو. هادو عجبوني بزاف 3 اورو و99. مي هادو سوسون دي سسبونسيون. شوفوا هذه كيفاش كتجي البنات. هذه ملي كيشعل الضو كيجي فيهم واحد اللون غزال غزال غزال. دونك ما عليكم غير تمشيو للبابو. ما تنساوش لايك البنات، لايك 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 لايك. هي البنات حتى هي فيها دي ريدكسيون موان 50%. مثلا هاد الصبابط هادو سورتو الحضور 29 اورو كيدوزو موان 50%، يتقاموا عليكم 15 اورو لا بير. المهم هكا اللوينات دايرين 12 اورو. كاين فيهم اللوينات فنين. هادو شحال زوينين موان 30%. البنات هادو كيدوزو موان 50%. في الدوغي والكحل كيحمق موان 30%. كيديروا نورمالمون 14 اورو و99. المهم انا ما عجبنيش الدوغي، عجبني الكحل، ولكن ما كاينش لاطاي ديالي، بقاو غير 38. هادو غير هكا خفافين فنين. ما كاينش 39 واخا ما تكونش ريدكسيون، ولكن ما لقيتهمش عجبوني. هادو اللي عجبوكم البنات ردوهم ب 7 اورو. نورمالمون كيدايرين 24 و99 هكا. هادو فلاال. كاين هاد اديداس البنات عجبوني هكا نتمشى بهم، دايرين غير 15 اورو. مي دوماج عاوتاني لا طاي والو. هادي 41 وكاينه في 36 خفافين كيتمانيبيولاو. دابا رايحت فيها شي حاجه لداخل عجبوني. هاد لو ساك داير موان 50%، عجبني. باش نقول لكم شحال داير، كان داير 34.99 وكيدوز نص الثمن. قولوا لي كي جاكم. هذا البنات كان ب 30 اورو، ردوه ب 7 اورو. المهم اللي عزيز عليه هذا النوع ديال اليوبار 29 اورو 99، دابا حاطينه ب 7 اورو. هذا البنات 7 اورو، كان داير 24 اورو 99. كاين حتى الكحل ديالو اللي في يدي حتى هو 7 اورو. فن هذا البنات 7 اورو. ضروري تمشيو لاال. هاد شحال زوينه هكا مع لي غوب اولا حتى الحضور مع شي قميص هكا، ولا دايره 39 اورو 99 زوينه. هذا 5 اورو غزال الحضور.